السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم ام محمد اسيد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا من هذا الفيديو اليوم جبت لخواتاتي حاجة شابه، جبت لكم حاجة حلوة، واحد المشوك بنين بنين بزاف وخفيف ريشه ومعسل حتى للقلب. غادي نعطيكم واحد السر اللي ما يجيكمش حلو يكهم ويجيكم خفيف. تبعوا معايا حتى للتالي غادي تتعرفوا عليا على هذا السر اللي غادي نعطيه لكم. جيبي هنايا، نبداو على بركة الله، بسم الله. الاولى جيبي 250 غرام تاع الزبدة تكون درجه حرارة الغرفة، كاس نتاع كاوكاو يكون محمص ومرحي غاية، نص كاس نتاع العسل. نص الكاس تاع العسل هو السر نتاعنا هنايا. غادي العجينة تاعك ما تجيك خفيفة وتجيك au même temps ما تجيكش معسله، ما تجيكش حلوة، صحيح ما تجيكش حلوة بالبزاف. زوج صفارتين تاع البيض، البيض نخروه بجهة غادي نسحقوه، حبه بيض وحده فرفاره وكشور نتاع الليم ومغرف صغيرة تاع la vanille. تخلطي هنايا، تخلطي لي كيما درت لكم الزبدة وكشور نتاع الليم ومغرف صغيرة تاع la vanille، تخلطيهم غاية الغاية. وهنايا ماذا بي قلت لك الزبدة تاعك تجبديها من قبل هكا باش ما تعذبكش في الخدمة. ديري نص كاس نتاع العسل، وهنايا العسل ما غادي يجيكم حلو ما والو. تبعوني برك ان شاء الله يا ربي، وتبعوني شحال نقول لكم وتسيوه، وغادي ما تامنوش. غادي كي تشوفوا العسل تخافوا وكلشي، والله العظيم غادي يجيكم واحد الكاطو ما تامنوش، بنين بزاف وخفيف. المهم ديري هذاك العسل وديري له خلطي مليح، وضيفي هذاك الكاوكاو قلت لكم كان محمص ومرحي غاية هكا باش ما تقطعكمش العجينة. زوج صفارتين تاع البيض وحبه بيض، تخلطي كيما هكا كيما راكم تشوفوا معايا، تخلطيهم مليح مليح. وهنايا كي تخلطي وتخلطي كاع هذوك المقادير زيديني زوج مغارف كبار تاع الزيت. هنايا الدور تاع الزيت هو غادي الكاطو تاعنا يجينا يتقرمش، صحيح. تخلطي تدخلي هذاك الزيت مليح. وهنايا انا راني سرعت لكم الفيديو وهنا باش الفيديو ما يجيكمش ثقيل وما تجيش ثقيلة عليكم. المهم هنايا الفرينة تغربلي الفرينة، دائما الفرينة تكون مغربله، وهذيك ال sachet تاع الفرفاره ثاني غربلتها هنايا وتخلطي كيما راكي تشوفي معايا. والفرينه دائما نقول لكم هنايا تدريجيا، الفرينة ديروها تدريجيا، ما ديروش على الضربة هكا باش العجينة ما تجيكمش يابسة، وانتم تعرفوا القوام تاعها. تخلطي باليد اللي راكي ديري بها العجين، والعجينه اليد الاخرى اللي راهي ناشفة شوفي بها قوام تاع العجينة هكا تعرفي لا باش تحبسي الفرينة. دوك تشوفوا معايا كيفاش انا ندير نخلط وراني نشوف القوام تاعها. غادي كي ندير الكويره نحبس، ندير كويره تاع العجينة غادي ما تتشقق لي ما والو، غادي نحبس تما نحبس الفرينة صحيح كيما راكم تشوفوا معايا هنا. انا راني نخلط كيما هكا غادي نتحصل على قوام يكون شباب، العجينة تجيني طرية وهشيشه وشابه. قلت لكم غادي تضيفوا لهذاك النص كاس نتاع العسل غادي يجيكم ما شاء الله. هنا الا بغيتي تكون doubler quantité ديري كاس نتاع العسل، زوج نتاع فرفاره، 500 غرام نتاع الزبدة، doubler صحيح كيما راكم تشوفوا كيما هكا. انايا درت شوفوا لي كيما درت الحبة تاع الكره تاع العجينة، شوفوا ما تشقت ما والو. هنايا نحبس العجين صحيح كيما راكم تشوفوا معايا كيما هكا. انا هنايا اش درت، جبت الميزان، جبت الميزان. انتيا لا ما عندكش الميزان تنجمي ديري عينك هي ميزانك. جبت هذاك البياض تاع البيض دربته مليح، درت له مغرف صغيرة تاع la vanille، وهنا الكاوكاو concassé. هنايا الكاوكاو عندي مرحي على الغليظ صاي، وما يكونش محمص بالبزاف parce que غادي déjà يعاود يولي يطيب صاي. تفوتيها في البياض البيض وتولي ديريها في الكاوكاو كيما راكم تشوفوا معايا كيما هكا. وانا هنايا قلت لكم بغيت الحبة تاع الكاطو تاعي تجيني متحوفه وزنتها 30 غرام. انتي الا ما عندكش الميزان تنجمي ديري عينك هي ميزانك ماشي مشكل. وهنايا الكوشة تاعك déjà راها تحمى، طيبيها على نار تكون متوسطه، شعلي ليها من تحت كي تشوفيها دارت حمارت من تحت من الجناب شعلي ليها من الفوق. انا درت حبه تاع cerise درتها ضفتها في الاخير تاع طابت، وحبه تاع كاوكاو درتها كيما تاع زمان، درت لها رشكتها هذيك الحبة تاع كاوكاو في الوسط، كاوكاو طيبتها معاها. بصح ال cerise تا من نخرج، ومين خرجته من الكوشة درت مغرف كبيرة تاع العسل، مغرف ضفت له مغرف كبيرة تاع العسل. هنايا الفيديو كان المقطع راح لي، ضفت له مغرف كبيرة نتاع العسل، كل حبه درت لها مغرف كبيرة تاع العسل. هنا درت جهة تاع الزمان وجهه تاع بريستيج كيما راه دروك المشوك كيما راكم تشوفوا معايا، ما يجيكم لا حلو لا والو. قلت لكم كي خرجته من الكوشة ولا من ال four درت له مغرف كبيرة نتاع العسل صحيح، مغرف كبيرة نتاع العسل ضيفوها كل حبه نتاع مشوك كيما راكم تشوفوا معايا. غادي تحصلوا على مشوك كيما راكم تشوفوا فيه في الفيديو. ان شاء الله يا ربي يكون تفهموا معايا المقادير والوصفه، وان شاء الله يا ربي تسيوها. وانا هنايا. قسمت معاكم حبه باش تعرفوا القوام تاعها كيفاش داير. ها هو العسل حتى للقلب، شوفوا كيفاش راه ما شاء الله، حتى كيما نقولك حتى للقلب راه ما شاء الله. وتجيكم واحد العجينة طرية وهشيشه و croustillant ما تامنوش. المهم تبعوا معايا برك طريقه التحضير وغادي تحصلوا على مشوك كيما قلت لكم شباب بزاف، ديروه للحفلات ولفرحكم ان شاء الله يا ربي. الله يدوم علينا الفرح كما راكم تشوفوا معايا كيما هكا ان شاء الله يا ربي باذن الله. ما تنسوش ديروا لي هذاك ال j'aime كيفكم، تعليق شباب كما كيفكم ان شاء الله يا ربي. تهلاو في رواحكم في وليداتكم وتبقوا على خير.